السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع اليوم إن شاء الله في سلسلة خطوات عمل حشوات Composite Restoration in 10 Steps. نحكي عن الخطوة التاسعة قبل الأخيرة المتعلقة باللايت كيورينج أو بالتصليب الضوئي للحشو. والحقيقة أن هذه العملية هناك مجموعة من الاعتبارات التي يجب معرفتها لحتى نقوم بها بالطريقة الصحيحة. من خلال محاضرة اليوم إن شاء الله راح أتناول معظم هذه الاعتبارات اللي تكفل إن شاء الله أنه نحن نتابع عملنا في عمل حشوة كومبوزيت جيدة في عيادتنا. خلونا نبدأ. في البداية أود الإشارة لوسائل التواصل الاجتماعي. أتمنى تواصلكم ودعمكم، وأيضا يسعدني تلقي اقتراحاتكم واستفساراتكم. أيضا أود أن أشير إلى حاجتي لدعمكم من خلال اللايك والاشتراك والمشاركة، وأيضا كتابة تعليق في التعليقات للمساهمة في انتشار المحاضرة والقناة. فيما يخص عملية التصليب الضوئي أو البوليمرايزيشن اوف كومبوزيت فيلينج، كنا أعتقد يعلم بأنه حشوات الكومبوزيت لها 3 أنواع. نوع بيتصلب كيميائيا، الأنواع القديمة اللي كانت تعاني من مجموعة من المشاكل، أهمها طبعا وجود أو حدوث فقاعات أثناء المزج، عدم المزج المتجانس، ضيق وقت العمل باعتبار أنه دائما هناك وقت للتصلب. هناك أيضا الحشوات الكومبوزيت ثنائية التصلب أو الدول كيور كومبوزيت فيلينج اللي تغلبت على هذه المشكلة إلى حد ما، وتستخدم حاليا بشكل خاص لعمل البيلد أب كور، لأنه بتعطي ضمانات بالتصلب في المناطق العميقة اللي ممكن ما يصل اللايت. وأخيرا الحشوات الضوئية اللي بنعرفها كنا تقريبا تشكل الآن في سياق الممارسة في طب الأسنان، تعتمد على اللايت لحدوث البوليمرايزيشن أو التصلب. طبعا طريقة التصلب أو التبلمر أو البوليمرايزيشن ميثود هي ليست فقط خيار بالنسبة لنا لعمل البوليمرايزيشن للحشوة. الحقيقة أنه طريقة البلمرة أو البوليمرايزيشن تؤثر على مجموعة من الأمور. هي تؤثر على طريقة تطبيق الكومبوزيت، تؤثر على اتجاه تقلصه، تؤثر على الشرينكج، تؤثر على إجراءات الفينيشينج والبوليشينج، تؤثر على ثبات اللون أو الكولر ستابيليتي، وأخيرا أيضا لها دور أو علاقة مثل ما حكيت على المسامية الداخلية اللي ممكن تكون موجودة ضمن المادة. حنشوف طبعا أنه الثبات اللوني مع حشوات الكومبوزيت الكيميائية التصلب يكون أقل بسبب بشكل أساسي التيرشري أماين. وبالنسبة لاتجاه البوليمرايزيشن شرينكج بنشوف انه مع السيلف كيور كومبوزيت كيميائي التصلب بيكون متوضع باتجاه المركز، وهذا الامر الحقيقة بيحمل صبغة سلبية لانه بيؤدي لانه الحشوات تبتعد عن الجدران نوعا ما، فتؤدي لحدوث جاب فيما بعد يعمل كثير من المشاكل مثل ما حنشوف بعد قليل. بشكل عام ممكن نقول انه الانواع او النوع اللايت كيور او الحشوات الضوئية التصلب هي تتفوق على الأنواع الأخرى من جميع النواحي. الإيجابيات اللي نحن بنرغبها، السلبية الوحيدة هي ضمانات التصلب على المستوى العميق. ولذلك نحن مثل ما حكينا في محاضرة سابقة تكلمنا على اللايرينج تكنيكس المختلفة اللي أحد أهم أهدافها هو ضمان تصلب حشوات كومبوزيت في المناطق العميقة. تصلب الحشوات الكومبوزيت أو البوليمرايزيشن على علاقة ب3 عوامل بشكل أساسي. أول شيء هو طاقة الضوء، الانرجي انتنسيتي، شدة الضوء، أيضا المسافة قرب الحشوة أو بعدها، وأخيرا الزمن التصليب أو الإكسبوجر تايم. نحن بشكل عام بنقول إنه بالنسبة لعامل الانتنسيتي، صحيح إنه البوليمرايزيشن بطاقة أعلى بيقصر زمن التصلب مثل ما هلأ عم نشوف مع كتير من الأجيال الحديثة من اللايت كيور، لكن لازم نعرف إنه هذا الأمر يترافق مع زيادة في الجهود متحررة داخل الريستوريشن أو داخل الحشوة. فهذا الأوبشن بدنا يعني ما نعتمد عليه بشكل أساسي، هو ممكن نحن إلى حد معين يكون مفيد. بالنسبة طبعا للمسافة، نحن بنعرف إنه المسافة مهمة جدا لأنه عمق التصليب تقريبا الفعال هو حوالي 2 مم. مع الحشوات التقليدية أنا عم بتكلم بيتغير طبعا مع البالك فيل بحسب طبعا بعض المحسسات الضوئيه مثل الايفولايزين وغيرها اللي بتؤدي لانه ممكن اللايت يوصل لمناطق او اعمق. وبشكل عام اللون ايضا له عامل، لون الحشو الافتح بمرر الضوء افضل، فممكن يعطيني عمق اكبر بعمليه البوليمرايزيشن. بالنسبه لزمن التصليب طبعا ما في مشكله مع زمن التصليب اطالته، ما في مشكلة من الناحية العملية. ممكن بس نحن نشير لأنه الحاجة لأنه نعمل هذا اللايت كيورينج على دفعات، يعني يكون في انترفالز أو يكون في فواصل زمنية، ما يكون متواصل. يعني لو حبينا نعمل 30 ثانية 40 ثانية ممكن تكون 10 بفاصل 2 3 وبعدين 10 وهكذا. السبب هو أنه نحن نعطي راحة
للبالب في حال كان في عندي قرب للمصدر الضوء من البالب أو من لب السن لعدم حدوث أي مشاكل. بالنسبة لعملية التبلمر نفسها ونجاحها بشكل صحيح، الحقيقة أنها تتعلق بأمرين: أمر له علاقة بالجهاز نفسه اللي عم تستخدمه التصليب، وأمر يتعلق بيد الممارس أو يد طبيب الأسنان، وبعض الاعتبارات اللي ناخذها لحتى نحصل على بوليمرزيشن مفضل أو أفضل. أول شيء بالنسبة للأجهزة، طبعا تنوع الأجهزة كان سببه الرئيسي هو محاولة لتقليل التقلص التصلبي. نحن لازم نعترف أنه هناك شرينكج بيحصل بعملية اللايت كيورينج بيؤدي لمجموعة من المشاكل. للتغلب على هذه المشكلة ظهرت مجموعة من الأجهزة على مدى تاريخ اللي تم فيه تطور الأجهزة المستخدمة في اللايت كيور. عندنا بداية الهالوجين كوارتز تنجستين أو اللي كان يسموه ال HQT، اللي كان بيتميز مع ظهوره بأنه تكلفته قليلة ومبدأ بسيط، والحقيقة شاع استخدامه، معظمنا استخدمه، لا يصدر حرارة على عكس بعض الأنواع الأخرى اللي حنشوفها، لكن كان بيتأثر بالمسافة. مساوئه أنه وقت تصليبه كان طويل. حنشوف مع هاي النماذج أنه كنا أحيانا نطبق اللايت 60 ثانية. طبعا ما كان وايرلس، يعني كان لابد من التوصيل الكهربائي، فلازم نكون قريبين من مصدر التوصيل الكهربائي. وكانت اللمبة تبعه يعني تتعرض لبعض المشاكل مع الاستخدام فتحتاج تبديل. وبعد هيك ظهر جيل أحدث منه، قلل في زمن التصلب وصار في يعني انتباه لأنه طول زمن التصلب أيضا يؤدي لزيادة في التقلص التصلبي. وصار في نوع من السوفت ستارت اللي هو بمعنى أنه اللايت يبدأ بشكل خفيف ويتدرج في الازدياد لحين وصول الشدة المطلوبة. طبعا هذا الأمر حنحكي عنه كمان هلا لما نحكي عن المودز اوف بوليمرايزيشن. أيضا عندنا البلازما، ظهرت أنواع البلازما في السوق اللي كانت تعتمد على غاز الزينون، وعملت طفرة في موضوع البوليمرايزيشن لأنه قصرت زمن العمل. صار بالإمكان نحن نعمل بوليمرايزيشن خلال 3 ثواني، بس كان عندها مشكلتين كبار أو 3 مشاكل، هي كبر حجمها، تكلفتها العالية، وأنه بتؤدي لإنتاج حرارة ممكن تكون مؤذية للبلب لو نحن عم نشتغل على عدة أسنان أو بالحشوات العميقة. أيضا عندنا الأرغون ليزر يلي كمان أعطاني السرعة وأعطاني عمق أيضا في الوصول للضوء، وقلل الحساسية لمسافة التصليب لأنه هو صار بيوصل حتى من بعد، بيوصل الموجة الضوئية أو الحزمة الضوئية، وقلل من الحساسية اللي كانت تصير أحيانا بسبب اللايت كيور بعد العمل. لكن بالمقابل هاي الإيجابيات كانت ترافقها بعض السلبيات، مثل حدوث تقلص زائد، مثل الميكرو ليكيج، مثل الحرارة، مثل غلاء الثمن، وأيضا كمان كانت تعاني من كبر الحجم. وعندنا أيضا الديود اللي كمان يستخدم، وفينا نقول أنه تقريبا يشاطر الأرجون من ناحية معظم الإيجابيات والسلبيات. بعد هيك ظهر الليد اللي لازلنا نستخدمه، وكان تقريبا بيشتغل على مجال طيف من 440 ل 490 نانومتر. مقدم لي مجموعة من الفوائد، منها أنه هو لاسلكي، منها عمره طويل، منها أنه هو كولد لايت يعني ما بينتج حرارة، وأيضا وقت تصليب متوسط. الآن صار في حتى وقت تصليب قصير، وبشكل عام يعطي هدوء في جو العمل، ما بيعطي الصوت اللي كانت تعطيه الأنواع القديمة. لا يزال طبعا تكلفته تعتبر عالية، يحتاج بطاريات، يحتاج شحن. طبعا كان في تطور على مدى أجياله المختلفة. الأجيال الأولى كان مثلا ما يقدر يشتغل إلا مع أنواع الكومبوزيت اللي منشطة الضوئي هو الكامفوركينون، فكان السوق، معظم السوق الكومبوزيت هو المنشط الضوئي فيه هو الكامفوركينون. بعد هيك ظهر الجيل الثاني، وبعد هيك الجيل الثالث، والآن حتى في الجيل الرابع يلي صار طور ليعمل مع منشطات ضوئية أخرى. هذا طبعا المخطط بيستعرض تاريخ اللايت كيور بشكل قصير، خصوصا على مستوى الليد لايت كيور. مثل ما قلنا ظهرت الفيرست جينيريشن، بعدها السكند جينيريشن، وبعدها الثيرد جينيريشن والفورث جينيريشن اللي كنا صرنا عم نحكي مع جهاز تصليب ضوئي بيتوافق مع معظم المنشطات الضوئية الموجودة بالسوق، حتى مع التي بي او اللي هو عادة النشاط الضوئي اللي بيستخدم مع مواد التبييض، أيضا صار متوافق مع اللوسيرين، مع أنواع أخرى مثل الإيفولايزين وغيرها. طبعا المنشطات الضوئية عندنا الكامفوركينون له نوعين، أبيض وأصفر، بيحول طاقة الضوء الفيزيائية لكيميائية وبيؤدي لتصلب الكومبوزيت. الجيل التالي من الثالث من الليد والرابع بيتعامل مع معظم أنواع المنشطات الضوئية، فبالتالي بيكون مفضل. هلا نحن بالنسبة للبوليمرايزيشن مثل ما قلنا يعتمد على الجهاز، حكينا على أنواع الأجهزة المختلفة، لكن حتى على مستوى الجهاز نحن مجموعة من العوامل بتلعب دور بحصول التصليب الضوئي بشكل الملائم، وهناك عوامل أيضا تتعلق بيد الممارس.
على مستوى الماشين نفسها حنشوف انه الامر يتعلق بطول الحزمه، بانه الحزمه تكون يونيك، بانه الراديشن هذا طبيعته، وايضا ما يدعى بالكوليميشن حنحكي عنه فيما بعد. اما على مستوى الهاند فمهم نحن نقول انه لابد انه تكون يد الممارس مستقره بالنسبه ايضا الزاويه اللي بيشتغل فيها وايضا القرب. نحن عموما بنقول بالنسبه لهذا العامل انه الضوء لازم يكون اقرب ما يمكن، وانه نحن يكون في عندنا ثبات على المنطقه اللي عم نطبق عليها، ما يكون في حركه بيد الطبيب، وتكون الحزمه عموديه قدر الامكان. لانه الحزمه العموديه لو نحن افترضنا انه عندنا حشوه بهذا الشكل، فلو نحن طبقنا الحزمه بهذا الشكل هذا الجانب ما راح يتعرض لللايت. اما الحزمه العموديه فيمكن نحن بهي الطريقه انه نوصل للعمق المطلوب لجميع المناطق اللي تشملها الحشوة، حتى لو نحن أخذناها على مرحلتين. طبعا نقطة مهمة جدا نحن كمان وعم نستخدم اللايت كيور، إنه المصدر الضوئي نفسه يكون العدسة تبعه نظيفة. أحيانا بسبب الدم ممكن هذا يقلل كفاءة وفعالية اللايت كيور، بدنا ننتبه جدا لهذا الموضوع. أيضا بدنا ننتبه حتى لسماكة السليف، تكون السليف جدا رقيقة، لأنه أيضا تؤثر على قوة الحزمة الضوئية وشدتها. أيضا لابد أنه نحن مثل ما قلنا بالنسبة للقرب أنه نكون تقريبا على بعد 3 ملم على الأقل من أعمق نقطة مراد تصليبها. ونحن بغض النظر عن نوع الكومبوزيت، حتى لو عم نستخدم بالك فيل، نصيحتي للدكاترة أنه دائما نحاول نستخدم كومبوزيت ما يكون بسماكة أكثر من 2 ملم. هاي طبعا قاعدة يعني بشكل عام نحن بنقول أنه يفضل نحرص عليها. بالنسبة للزمن ممكن نحن نقول 20 ثانية تكفي للعملية التصليب، لكن حتى نحصل على complete polymerization فينصح ب40 ثانية تقريبا. بالنسبة للكوليميشن، أنا بعني بالكوليميشن هي ثبات شدة الضوء على بعد امتداد منه. هل الشدة الضوئية تستمر مع الامتداد؟ هذا مهم جدا. كوليميشن مثل ما شايفين كيف الحزمة الضوئية بيقل كتير شدتها مع عمق معين، وهذا بيختلف من جهاز لآخر. فمهم كمان أنه نحن نفهمه لحتى نحدد، يعني نعرف اللايت كيور اللي نحن عم نستخدمه لحتى نكون واثقين من انه نحن عم نوصل للعمق المطلوب. حنشوف الان في بعض الانواع فيها عدسه بتحسن هذا الامر، الكوليميشن بتعطيني ثبات بالشده الضوئيه للعمق المطلوب او للعمق اللي عاده تقرر الشركه او بتوضحه لنا، مثل مثلا الفالو لايت كيور اللي عنده هاي الخاصيه. وهم بدي اشير لنقطه بيستعملها بعض الاطباء، بانه بيحط طبقه بوند على الكومبوزيت بيصلبها تعمل نوع من الحمايه. الحقيقه لازم نعرف انه معظم انواع البوند تحتوي على الهمه، والهمه اللي هو الهيدروفيليك بيجذب الستينز مثل الستينز الموجوده بالقهوه والشاي، فبيؤدي لتلون، سرعه تلون الحشوه عكس ما ممكن يتراود لذهننا. فدائما نحن محبذ انه نستعمل، بدل ما نستعمل البوند نستعمل ويتنج ريزن. حتى على مستوى على فكره الطبقات، لما بنعمل اللايرنج مثلا وشفنا تلوث، ما كويس انه نحط بوند بين الطبقات، الافضل نحط ويتنج ريزن. بالنسبه لدور اليد في عمليه التبلمر او يد الممارس نفسه، مثل ما قلنا الزاويه والمسافه والثبات. اخر نقطه بدي احكي منها عليها بعد ما حكينا عن العوامل المتعلقه بالجهاز نفسه والممارس، هي العلاقه بطريقه التصليب. خلينا نعترف انه اهم نقطه نحن عم تخلينا نتوجه بالتطوير في عمليه اللايت كيور ماشينز المختلفه هي التغلب على الميكرو ليكج. لانه الميكرو ليكج ممكن يؤدي لمجموعه الحقيقه من المشاكل يطول شرحها، لانه الميكرو ليكج حيعمل لي فجوه رح تؤدي لحصول نخر ثانوي، رح تؤدي ممكن لحصول كراك على مستوى الانيميل، رح تؤدي لحدوث حساسيه بسبب التسرب، رح تؤدي للمارجنال ستينينج، رح تكون تؤدي مع الوقت لحصول انترنال جاب. لذلك مهم نحن انه نعتمد على التطور اللي حاصل في الاجهزه، وايضا على طريقه التصليب يلي تتيح لي اقل شرينكج بالكومبوزيت، وبالتالي اقل ميكرو ليكج مع حشوات الكومبوزيت. هي مجموعة من الأمور اللي ممكن يؤدي إلى الشرينكج مثل ما حكينا بسبب الجهود المتحررة من تصليب الكومبوزيت. طبعا كنت حكيت في المحاضرة السابقة أو الماضية عن السي فاكتور، وحكينا يعني بشكل مفصل عن كيف نحن على مستوى بناء حشوة الكومبوزيت أحاول أنا أقلل من التقلص التصلبي. ولذلك لن أعيد تكرار هذا الأمور اللي لها علاقة بالشرينكج اللي نحن لها علاقة بعملية الباكينج اوف كومبوزيت واللايرنج اوف كومبوزيت. لا، أنا اليوم بدي أحكي على موضوع له علاقة إنه كيف نحن نقلل الشرينكج من خلال طريقة استعمال اللايت كيور يونت أو المود اوف بوليمرايزيشن.
عملية تقليل الشرينكج تكون إما بعملية ضبط للبروتوكول اللي نحن بنعمل من خلاله الكيوري، أو بعملية تعديل بنوع الكومبوزيت، وحكينا عن التطور الحاصل في هذا المجال، أو بأنه نحن نغير في عملية البوليمريزيشن ميكانيزم من خلال يعني استحداث أجهزة أو يونتس بأطوال موجية وكوليميشن تقلل من هذا الشرينكج. لتقليل هذا الشرينكج كان عندي نظام السوفت ستارت بوليمريزيشن اللي بيعتمد على انه نحن الهاي انتنسيتي لايت كيور ما لازم نبداها بالشده القصوى، لانه هذا بيعمل نوع من القفزه بتحرر الراديكالز اللي تؤدي لتحرر في الجهود عنيف على مستوى الحشوه. لكن لو نحن عملنا بدايه بطيئه باللايت كيور الانتنسيتي وبعدين زادت تدريجيا، فمن خلال الستاديز طبعا هذا ادى ل انه يقل الشرينكج مع حشوات كومبوزيت. طبعا هناك ايضا مثل ما قلنا عمليه اللايرنج للكومبوزيت او استخدام الفلوبل كلاينر، كلها هي ممكن تقلل عمليه الشرينكج. ايضا على مستوى نظام الكيورينج نفسه احنا قلنا اتاحه وقت للراحه. لما نحن بدنا نعمل مثلا حشوه عميقه وبدنا ناخذ وقت طويل بالكيورينج، حابين نعمل 20 30 40 ثانيه، خلينا نعملها عباره عن عشرات بفواصل زمنيه. هذا اي الراحه ايضا بتتيح تحرير الجهود خارج حشوه الكومبوزيت. ايضا كنا حكينا على مستوى انه الماده ممكن كان في بعض الاضافات مثل ماده البي 5 يلي زودوا فيها الفيلر فقلل الشرينكج، او انه عملوا استخدام مثل بوليمرات ايزوفيلرز. حكيت انا عن هذا الموضوع لما حكينا عن التحديثات اللي حاصله على مستوى حشوات الكومبوزيت. ايضا تناولنا كثير من المجالات اللي كان هدفها الرئيسي تقليل الشرينكج، مثل عمل تبلور مفتوح لحلقه مع السيلوران، مثل الكوبوليمر العضوي واللا عضوي مع الاورموسير، مثل استخدام البالك فيل. ما لازم ايضا نغفل دور الاندايركت ريستوريشن. احد اهم اسباب ظهور الاندايركت ريستوريشن وشيوعه وتحسينها حاليا هو التخلص من الشرينكج. حتى البوند له دور على فكره، كل ما كان اقوى كل ما كان هامش العمل اكبر، كل ما كان قدرة الكومبوزيت على الارتباط بالجدار وتقليل الجاب من الشرينكج أكثر. أيضا ممكن استخدام بعض التقنيات اللي كلنا بنعرفها مثل الساندويتش تكنيك، سواء الأوبن أو كلوزد وغيرها، كاستخدام أوتاد شفافة بحيث نسلط الضوء من أسفل الجزء اللثوي للحشوة الأكثر حساسية، فنساهم بأنه نحن اتجاه الكومبوزيت يكون باتجاه الجدار، لأنه بنعرف نحن مع اللايت كيور اتجاه التقلص التصلبي هو نحو اللايت، نحو مصدر الضوء، وليس كما الكيميكال بيكون نحو مركز الحشوة. طبيعة الحال عملية التطوير مستمرة على مستوى الكورينج بروتوكول، خصوصا مع ظهور فوتو انيشيتور أكثر حداثة لا تسبب تلون، وأيضا ممكن الحقيقة أنه تعزز عملية التقليل من الشرينكج. كنت ذكرت هذا الموضوع بالتفصيل لما حكينا عن تطور الحادث على مستوى حشوات الكومبوزيت. فإذا مثل ما قلنا البوليمرايزيشن شرينكج ممكن تقليله من خلال السوفت ستارت، زيادة تدريجية في شدة الإضاءة، وأيضا عن طريق اللايرنج، وأيضا عن طريق استخدام لاينر لحتى نعمل نوع من الستريس بريك مثل الفلوبل وغيرها، وأيضا استخدام حشوات كومبوزيت قليل التصلب للتغلب على السي فاكتور مثل البالك فيل. أخيرا أنا بدي استعرض الأنماط المختلفة للكيور مود. نحن عنا الرامبد كيورينج اللي هو يزداد تدريجيا وبثبات، وعنا الستيجد كيورينج أو المتقطع اللي بيكون فيه ازديادة وبعدين ثبات، ازدياد وبعدين ثبات. وعندنا البالس اللي بنعرفه اللي هو بيكون فيه نوع من الومضات، بمعنى بيكون في عندي ومضة من الضوء وبعد هيك راحة. وقد يكون هذا مثل ما حكينا مناسب جدا للتقليل من الجهود وتقليل الشرينكج. وأيضا مجموعة من الدراسات، هنشوف دراسة لسانتوس عن تأثير اللايتيكيون ميثود على الشرينكج أوف ريزن كومبوزيت، وأيضا مقالة مهمة جدا لعلي رزوقي عن التقلص التالي لحشوات الكومبوزيت. الجهود هي فحصها على مستوى 4 أنواع مود لايت كيور استخدم فيها كل الأنماط هي اللي حكينا عنها، وكان كخلاصة قال إنه اللايت انتنسيتي ريدكشن مع البالس اكتيفيشن وأيضا السوفت ستارت، هدول الاثنين أعطوني أقل شرينكج بعد حشوات الكومبوزيت. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. إن شاء الله نتابع الخطوة الأخيرة من سلسلة All About Composite Restoration وأيضا Composite Restoration Steps. نحكي عن الخطوة الأخيرة Finishing and Polishing. طبعا أنا حكيت عن هذه الخطوة بالتفصيل من خلال محاضرتين سابقا، لكن إن شاء الله نعيد تلخيص النقاط للفائدة. نلتقي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.